لها مدام هيج بعد يومين نجي نقاتل هنا حتى نتدرب لحد ما يصير واحد من عندنا احسن مقاتل بالعالم. لك الا اجلد الجلد هنا واندمج على الساعة اللي يفزتيني بيها. يتفقون وتقول نشوف. هو بيقول احس اكو شيء غلط، ولوفي يزوع ويذب السم اللي مسممه. كايا والشباب يوصلون للغرفة العجلة ويفروها وتشتغل الاضوية والبيبان يتفتحن، وكرو يعرف بيهم هم بغرفة التحكم. زورو يقعد وعصى هالعصا بهالبير، وهم يرجع يتذكر ويبقى ينتظر كوينة بالمكان اللي يدربون بيه. يجي المدرب مالتهم يقول له هسه وصلنا خبر انه كوينة ماتت بحادث. زورا ينصدم وبس يريد يبكي، يقول له الله عليك لا تشاقي هيك شقة، احنا تعاهدنا. يقول له كل من ويوم حبيبي، يوم الالك ان شاء الله. يقعد من الغيبوبة وهم يرجع يصعد وهم يرجع يتذكر، والمخرج لعبها لنفسنا، عمي لو تخليه يتذكر لو طلع من البير، ترى مو سالفة هاي. المهم يروحون للفتحة مالتها ويسووا لها ثواب تمن وقيمة. زورا ياخذ سيفها من قبرها ويرفع احتراما للمعلمة ويقول له الله عليك خليني اشيل هذا السيف. المعلم.